السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد من دروس زيدني اكاديمي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيديو جديد في لا فورماسيون ديال لاكارت اردوينو او لا دوره تعلم اردوينو. لا فيديو غادي يكون كيفاش نكابليو ونبروغراميو ان افيشور ال سي دي مع الاردوينو. اول حاجه ندخل لوجيسيال ايزيس اللي كنديرو فيه لا سيمولاسيون. ندخلو للايزيس نغوشيرشيو على الماتريال اللي بغينا. قلنا غادي نحتاجو اردوينو بيان سيغ اونو لا كارت اردوينو اونو. غادي نحتاجو ان ال سي دي ولا ان افيشور ال سي دي اللي الريفيرونس ديالها معروف اللي هو 16 x 2 يعني 16 كولون 2 لين. دونك ال سي دي نديرو 16 غيعطيني هنا بليزيور افيشور ولكن عندهم دي ريفيرونس. لاحظنا الاولى هي 16 x 2 الفا نيميريك يعني لو تيب ديال هاد الافيشور هذا الفا نيميريك. عندي ال سي دي اللي الريفيرونس ديالها 16 x 1 صافي دير عندها 16 لين 16 كولون عفوا اي لين. وعندي هنا واحد ال سي دي اخرى حتى هي الفا نيميريك الريفيرونس ديالها هي 16 x 4 يعني عندها 16 كولون و4 ديال لي لين. حنا بغينا غير هادي 16 x 2 دونك نستعملوا هادي. وغادي نحتاجو واحد البوتونسيومتر من بعد غادي نعرفوا لو رول ديالو. واحد البوتونسيومتر اولا واحد ريزيستونس فاريابل يعني ريزيستونس كتبقى تفاري. نجيو ندخلو لوجيسيال اردوينو باش نطابيو الكود ديالنا. دونك نتسناو باش يطلع ليا لوجيسيال اردوينو. ها هو ندير نوفو ونمسح الاولاني. دونك ها هو عندي واحد البروغرام مازال خاوي. عندي واحد الطريقه ندير فيشي ندير اكزامبل غيطلعوا لي هنا بزاف ديال لي زيكزامبل ديال لي كود اللي كنقلب عليهم. انا باغي نخدم ب ال سي دي اولا ليكيد كريستال. ليكيد كريستال ها هو غنلقى البروغرام ديالها غنلقى بزاف ديال لي بروغرام. ندخل للكيرسور دونك ها هو غيطلع لي بروغرام ديال ال سي دي. ها هو بروغرام كامل واجد. معليا غير نطابيه ونشوف واش داكشي معليا غير نفيريفيه ونخدم به. دونك قلنا نجيو للماتريال ديالنا. غادي نحتاجو لا كارت اردوينو نبوزيسيونيوها فين بغينا. عندي ال سي دي نحطو هنا. عندي هاد البوتونسيومتر نحطو هنا. دونك غنجي للبروغرام غنلقاو معطيني سيركوي كل حاجه فين نكابليوها او الكابلاج. ها هو السيركوي عطيني ال سي دي ار اس بين تو ديجيتال بين 12 وعندي ال سي دي انيبل بين تو ديجيتال بين 11 يعني هذاك الشيء اللي قالوا لي هما غنطبقوا بالحرف وغادي نشوف واش غيصدق لينا داك الشيء ولا لا. دونك نزوميو شويه. قالوا لي باللي الار اس كاين في البين 12 والاو في البين 11 دي 4 في البين 5 دي 5 في البين 4 دي 6 في البين 3 et دي 7 في البين 2. هنا بقى لي الفي او الفي دي دي والفي اس اس وعندي الار دبليو. هاد الفي دي دي كنعرفوها توجور هي بلاصه ديال الاليمونطاسيون هي بلاصه 5 فولت والفي اس اس اللي هي لا ماس يعني خاصنا نبرونشيوها الاخرى مع الاليمونطاسيون اولا الباور واخرى خاصنا نكابليوها مع الجي ان دي. حنا البوتونسيومتر لو رول ديالو هو كيتحكم لينا في ليكليراج ديال ال سي دي يعني كيفاش بغينا حنا ال سي دي الكليراج ديالها واش يكون عاطي الضوء بزاف واش ناقصه ممكن نتحكموا فيها بداك البوتونسيومتر. يعني اشاك فوا كنبقاو نفاريو في ديك البوتونسيومتر كتبقى تفاري مع ليكليراج ديال ال سي دي. دونك هذا هو لو رول ديال البوتونسيومتر. البوتونسيومتر لاحظنا غنلقاو فيه 3 فيل. كيكون فيه فيل ديال لا ماس وفيل ديال الاليمونطاسيون اولا ديال 5 فولت وفيل كيكون اللي غنبرونشيوه مع ال سي دي اللي هو اللي غادي يعطينا لا ليزون ما بين ال سي دي والبوتونسيومتر. دونك غادي نحتاجو يعني واحد الاليمونطاسيون غادي نحتاجو ماس يعني كنمشيو توجور للبلاص كنديرو كليك دغوات بلاص تيرمينال. عندي هنا باور وعندي جراوند دونك غناخد جراوند هي الاولى نحطها مثلا هنا ونرجع للبلاص كليك دغوات
تيرمينال ونجي ناخد باور نحطها مثلا هنايا فوالا اللي هذا مع هذا، والفي دي دي اللي هي حتى هي ماس. نبدلو لي كولور باش يبقى يبان لينا بهاد الطريقه. ندخل لايديت واير ستايل، نبدل لي كولور، ندير مثلا هنا الزرق، ندير هذا حتى هو بالزرق باش يبقى يبان لي الفرق بين 5 فولت. ندير هذا حتى هو، دونك هاهما بجوجهم بالزرق. الفي اس اس قلنا هي لا ماس، نحطها هنا، ندير لها كولور ديالها، نديرو لها باغ اكزومبل لو روج يا. وعندي هذه حتى هي خاصها تمشي لا ماس، دونك ندير لها حتى هي لو روج. وعندي بقات لي دابا هاد الفي او والار دبليو. هاد الار دبليو غادي نجيبها لاماس، كنجيبوها لاماس. دونك هادشي غنلقاو كامل في داك البروغرام اللي لقيناه. دونك نديرو لها لو روج. وعندي هاد الفي او هي اللي كدير لي لا ليزون، هاد الفي او هي اللي كدير لي لا ليزون مع البوتونسيومتر. نديرو لها شي كولور اخر، نديرو لها باغ اكزومبل، نديرو لها مثلا لو جون. الكابلاج هو نجيو نشرحو شنو هو الكود ديالنا. عندي اول حاجه انكلود ليكيد كريستال بوان اش اللي هي واحد ليبراري اولا واحد لا بيبليوتيك كتسهل علينا بزاف ديال الكود. عندي كونستانت انت ار اس في 12، ها هي راه داكشي اللي دايرين ار اس دايرينها في البين 12. عندي انابل اللي هي ها هي في البين 11 ايكال 11. عندي دي 4 في 5، دي 5 في 4، دي 6 في 3، دي 7 في 2. دونك هذاك هو البروغرام اللي عندي ال سي دي ار اس. دونك ديكلارينا لي بي اللي كاينين في ال سي دي اللي غادي نخدمو بهم. نجيو للفويد سيت اب، درنا ال سي دي بيغن، يعني ديكلارينا الفورما ديال ال سي دي، يعني ال سي دي بوان بيغن 16 فوا 2، حيت قلنا حنا الريفيرونس ديال ال سي دي سي 16 فوا 2. 16 صافي دير 16 كولون اي 2 لين. هنا عندي ال سي دي بوان برانت هلا وورد، يعني كتقول في الفويد سيت اب كتقول ليها برانتي ليا هلا وورد. هنا عندي ال سي دي نو كيرسر، يعني ما مكتوب والو، ديلي 500 ملي سكوند. ال سي دي كيرسر يعني هاد الكود هنا مع الفويد لوب ما درنا والو. هنا الكود نورمالمون سالا هنا، غير ما خاصناش غير الفويد لوب خاصنا نديكلاغيو فيها شي حاجه، خاصنا نكتبو فيها ديك الحاجه، داكشي علاش كتبو داكشي. دونك نجيو نسيميليو، نديماريو لا سيميلاسيون. دونك نجيو نسيميليو، هيا هلا وورد. سيبوزون حنا ما بغيناش هاد هلا وورد، بغينا نبدلو فيها شي حاجه، ما بغيناش تكتب في ديك البوزيسيون، بغينا نبدلو لها لي بوزيسيون ديالها، المهم بغينا نبقاو نتحكمو في الافيشور شنو تكتب ليه. كنجي للكود ديالي، نحيد هلا وورد، نجي للفويد لوب اللي غادي نقولو ليها كتبي لينا زين 2 بوان فيرغول. ولكن هنا ما ديكلاريناهاش فين بغيناها تكتب بالضبط، فين بغينا هاد زين 2 تكتب. حنا بغينا تكتب مثلا في الليل الفوقاني، الليل الفوقاني غنديرو مثلا بغينا في الليل الفوقاني، وفي مثلا تجي في الوسط غنديرو مثلا 3.0. هاد 3 هادي سي لو نومبر ولا الكلاسمون ديال الكولون، فين كاين كولون، حنا قلنا لها في كولون 3، دونك غتجي تكتب هنا في كولون 3. هنا قلنا لها في اللين 0، اللين 0 اللي هو بيان سيغ اللي هو اللين 1. نجي هنا نكتبو شي حاجه في اللين 2، مثلا نديرو ال سي دي سيت كيرسر ال سي دي بوين برنت، نحلو البارونتيز ونديرو مثلا اكاديمي، نسدو لا غيومي، نسدو البارونتيز ونديرو بوين فيرغول، ونكومبيليو الكود ديالنا فيريفيو.
دابا هنا ما ديكلاريناش البوزيسيون ديالو. نديرو مثلا في الكولون 4 وفي في لين اللي هو اللين دو بيان سير. نفيريفي دابا دونك كومبيلاسيون تيرميني. نجي اللين اللي فيه بوان هيكس، نجي نسيليكسيوني اللين، نكوليه كونترول سي، نكوبيه بكونترول سي، نجي لاكارت اردوينو ديالي، نوقف لا سيميلاسيون بعدا، نجي لاكارت اردوينو ديالي دوبل كليك، نسيليكسيوني البروغرام فايل، وندير كونترول في باش يتكولا. دونك نديماغي لا سيميلاسيون. غادي نلاحظ هنا بلي كتبت ليا زين الدين اكاديمي.